Salam alaikum les filles, on se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle recette, la recette des soufflés à la viande hachée et le velouté de potiron. Puisque c'est la saison de ce légume, je me suis dit pourquoi pas. On passe tout de suite aux ingrédients. راح نبداو بعجينة لي سوفلي بنفس الكأس. راح نعبرو المقادير. راح نحتاجو 3 تاع الكيسان فرينة ونصف كأس زيت الزيتون، ملح، ملعقة صغيرة سكر، 8 غرام لليفيغ بولونجير، وحبة بيض راني نسيت ما حطيتهاش في البلان دو طرافاي. بالنسبة للحشو نحتاجو 200 غرام فياند هاشي، حبة بصل، شوية طماطم مصبرة وشوية قزبر أو معدنوس. نبداو اولا بغربله الفرينه. on va tamiser la farine pour éviter هذوك الحبيبات اللي خسرونا العجينه. alors كما راكم تشوفوا نديرو 3 كيسان فرينه كما سبق وذكرت في المقادير. نغربلوهم مليح. نزيدو نصف كأس زيت الزيتون، الملح، السكر وخميرة الخبز. نزيدو حبة البيض et on laisse pétrir un petit peu le mélange avant d'ajouter l'eau tiède. بالنسبة للماء يعني استعملت كأس واحد من الماء، يعني نفس الكأس اللي عبرت به لافارين هو اللي عبرت به الماء. النوعية تاع الفرينة اللي استعملتها انا ما خدتش معايا اكتر من هذا الكأس، وانتم كل واحد عينكم ميزانكم، كل واحد ولا فارين تاعو. يعني انا مام هذا الكأس تاع الماء ما كملتوش كامل، بقى واحد شوية في الاخير. فوالا كيما راكم تشوفوا بقى شويه تاع الماء. وكي نوصل لهاد المرحله نحب العجينه تاعي تكون تتلاصق بهذا الشكل. et on passe à la farce. dans une poêle نحط البصل وشويه زيت ونخليهم يتقلاو مليح حتى تطيح هذيك البصله باش نزيد عليها لا فياند هاشي. انا هنا استعملت 200 غرام تاع فياند هاشي فقط، لان العائله تاعي صغيره وانتم كل واحد عندكم ميزانكم، وما راكمش اوبليجي تتقيدوا بالفياند هاشي فقط. ممكن تزيدوا لها لي ليغوم، لي شامبينيون، ممكن تستعملوا الدجاج كاريمون. يعني كل واحد واش يحب يدير. لي سوفلي ممكن تديروهم باي حشوه تحبوها نتوما. ممكن في هذه المرحله تزيدوا الكورجات، الجزر. يعني الا كانت عندك عائله لاباس بها ما شاء الله تستعملي هذا المقدار تاع الفياند هاشي وتزيدي لها لي ليغوم. يعني سا ريست دي زيدي vous voyez. وهنا نزيد ملعقه صغيره تاع طماطم مصبره نحلها في شويه تاع ماء ونزيدها في هذه المرحله. après au final on ajoute هذاك القزبر او المعدنوس pour vous savez pour aromatiser باش يمدنا هذيك البنه والريحه الهائله. من بعد اللي اختمرت العجينه تاعي كما هو موضح، نرش لو بلان دو طرافاي بشويه تاع لافارين باش تعاونني ونحلو العجينه تاعي. انا استعملت هذا النوع من المول، هو متوفر في جميع المحلات كما تعرفوا، راكو ديجا شفتوه. زدت شويه فروماج بور ديكوري، وجبت الحشو تاعي ونبدا نشكل في لي سوفلي تاعي. نقطع دوائر نزيد نحل مليح لاباط باش ما تجيش معجنه بزاف. فوالا ندير الحشو تاعي ونديكوري بشويه فروماج. بالنسبه للفروماج اختياري، انا استعملت لافاج كيري باسكو نحب لو غو تاع لو فروماج في لي سوفلي. نتوما اذا كنتو ما تحبوهش ما ديروهش، ولا كنتو تفضلوا نوع اخر كوم تيري باغ اكزومبل، لكم الاختيار. ولا لو فروماج رابي ولا كيما تحبوا، سي دي غو لي غو لي كولور سا سي ديسكوت با. فوالا هذا هو الشكل النهائي تاع الحبه تاع لي سوفلي قبل ما تطيب.
من بعد اللي دهنت لا سيرفاس تاع لي سوفلي تاعي بالبيض نزوق بالسانوج او اختياري، ونكون محميه الفرن على 160 درجه ونخليه يطيب غير بالعقل. On passe maintenant au velouté de potiron. نحتاجو 500 غرام تاع لو بوتيرون، حبه جزر، حبه بطاطا، حبه بصل، من 100 غرام حتى 150 غرام تاع لا كريم ليكيد، شويه ملح وشويه فلفل اسود فقط. dans une cocotte on met un morceau de beurre. انا قليت بالزبده، ما استعملتش زيت الزيتون، يعني استعملت الزبده. ونزيدو كامل الخضر تاعنا، البصل، le potiron, les carottes, bon une carotte on a dit, la pomme de terre, et on assaisonne. بالنسبه للاسيزونمون الى في الاخر شفتوا بلي المانك شويه، معليش حتى الاخر وتزيدوا، يعني ماوش مشكل. في هذه المرحله نجيب الماء الغالي ونغطي الجميع لي ليغوم بالماء كما راكم تشوفوا، نغطيهم تماما ونبلع عليهم ونخليهم يطيبوا غير بالعقل. من بعد اللي طابوا لي ليغوم تاعي كما راكم تشوفوا، كما راه موضح في الفيديو، على دان برا ميكسور وميكس. نميكسيو كامل لي ليغوم حتى نتحصلوا على هاد لا تكستور فوالا. وفي هاد المرحله رايحين نزيدوا لا كريم فريش. بالنسبه لا كريم ليكيد قلنا من 100 غرام حتى 150 غرام، كل واحد والذوق تاعو. انا استعملت 100 غرام فقط، ونزيد نحك لانواع المسكاد جوز الطيب كما نقولوا احنا، راهي بنينه وتمد يعني ذوق هايل. ونخلطوا، واللي ما يحبهاش راهي يعني سي فاكولتاتيف، اللي ما يحبهاش ما يستعملهاش، ولكن البنه تاعها راهي هايله، راهي تخلي البصمه تاعها في البنه. وهذا هو الشكل النهائي تاع الفلوتي تاعنا. الباقي من عجينه لي سوفلي راني درتها خبزه، يا با دو غاسبياج ان كويزين كيما نعرفوا. وهذا هو الشكل النهائي للاطباق تاعنا، لي سوفلي، لو فولوتي اي لو بان. واحد البنه صدقوني شهيتكم في الجنه ان شاء الله. نتمنى تجربوا الوصفات تاعي، واذا عجبوكم ما تنسوش تبارطاجوهم مع الاصدقاء والاحباب. وانا نقول لكم الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.